السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. هذا الفيديو غادي نذكروا مجموعة من الأمراض والعلاجات ديالها. هذه العلاجات سمعتها من الدكتور أحمد عبدو عوض، وهو متخصص في ميدان طب الأعشاب. إذا نبدأ على بركة الله. علاج قشرة الرأس: تدق 3 حبات من الثوم، ثم توضع عليها خل التفاح، ثم يخلط ويوضع على الرأس. أمراض السرطان: نأخذ أوراق الموز، يتم تغليتها أو أكلها، فإنها تعالج أمراض السرطان، مع بسم الله الجبار، مع قول بسم الله الجبار وآيات الشفاء. علاج مرض السكر: علاج مرض السكر نأخذ قشور الرمان، حب الرشاد، حبة البركة، وكذلك أوراق الزيتون. أوراق الزيتون لها علاج جد فعال لمرضى السكري، كما أن هذه الشجرة مذكورة في القرآن الكريم، شجرة مباركة، مع بسم الله الشافي وآيات الشفاء. نرضي به المولى، نغدو به أحلى. علاج البنكرياس: علاج البنكرياس زيت الفجل والزعتر، إذا نقع في خل التفاح المخفف والمحلى بالعسل، إنه ينفع لهذا المرض. إما استعمال زيت الفجل أو الزعتر إذا نقع في خل التفاح المخفف والمحلى بالعسل. ونسكب العبرات ونرتقي الدرجات في جنة الرضوان. علاج تشمع الكبد: علاج تشمع الكبد نأخذ عصير الجرجير أو العدس يطحن ويضاف إليه العسل. العدس يطحن ويضاف إليه العسل، وكذلك بذور المقدونس تغلى ويشرب ماؤها. ماء بذور المقدونس تغلى. كن طيب المكسب ولتمسح الأحزان. بالنسبة لعلاج الإسهال: زيت الذرة أو زيت الصفرجل أو التفاح، مع بسم الله القابض الباسط وآيات الشفاء. علاج الشخير: فنجان من عصير البصل. إذن لعلاج الشخير نأخذ فنجان من عصير البصل الممزوج بالعسل، يؤخذ على الريق، أو نشرب ماء مغلي الزعتر، يعني الزعتر مغلي في الماء مخلوط بحبة البركة، مع آيات الشفاء، ومع قوله تعالى: ولو شئنا لجعلناه ساكنا وإنا على ذهاب به لقادرون. والآن أترككم مع فوائد الحلبة والقرنفل واليانسون والشمر. أتمنى لكم فرجة ممتعة، كما أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو، ورمضان مبارك سعيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.